السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلابنا الأعزاء. قبل مشاهدة الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ولايك للفيديو تشجيعا لنستمر. طبعا أتمنى من الجميع أن تنضمون إلى قناة التليجرام اللي موجود رابطه أسفل الفيديو في صندوق الوصف وفي التعليق المثبت، راح تلقون بها الخبر أول بأول. راح ينزل على التليجرام جميع العطل، جميع الملخصات، جميع الحذوفات راح تلقوها أسفل الفيديو في صندوق الوصف. طلابنا الأعزاء، بسبب الأحوال الجوية وظروف الطقس والأمطار الكثيفة، أكثر من محافظة أعلنت عن تعطيل الدوام ليوم غدا الثلاثاء. من ضمن هذه المحافظات هي محافظة ذي قار ومحافظة المثنى ومحافظة الديوانية. طبعا باقي المحافظات من المحتمل أن تعلن عن تعطيل الدوام في الوقت القريب، الدقائق القريبة، وإن شاء الله في حين عطلت صدرت كتاب رسمي أكيد راح ننزله لكم على قناة التليجرام أو على قناة اليوتيوب حتى توضح عندكم الصورة. طبعا هواي قنوات جاي تنشر انه البصرة اعلنت عن تعطيل الدوام، بس لحد الان ماكو اي شيء رسمي. اللي جاي ينشرون هذا اخبار كاذبة. لحد الان بالنسبة لمحافظة البصرة اي شيء رسمي، اي تعطيل للدوام ما اعلنت. فنتمنى انه تاخذون الخبر من الجهات الموثوقة، الجهات المختصة، حتى لا تتخربط عندكم الامور.